علمتني الحياة باللي مهما زاد رزقك، مهما كتر مالك، مهما وسع بيتك، مهما بلغ جمالك، مهما وصل علمك، مهما هنا حالك، ما تنساش ضعفك في دقيقة تهتز حياتك، ونهار تدخل قبرك ما تلقى غير فعالك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني نتمنى تكونوا كامل بخير يا الزينات، هذه غيبة توحشتكم بالبزاف. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم مهنيين وبصحة جيدة. جيتكم يعني بروتين خفيف ظريف، ان شاء الله يعجبكم وينال استحسانكم. تفرجوا للاخير وما تنساوش ال j'aime يا العزيزات. يعني ولا غير يعني بطيت معاكم باش ندير فيديو، ولا غير يعني كما يقولوا ال moral كان شوية هابط، يعني مع اللي رانا نشوفوا هذا الزلزال اللي ضرب سوريا وتركيا. يعني كما نقولوا اللهم بردا وسلاما على اهلنا في سوريا وتركيا وجميع بلاد المسلمين يا رب. ان شاء الله ربي يعني اللي ماتوا ربي يرحمهم يكونوا من الشهداء ان شاء الله، واللي يعني راح ضاعوا بيوتهم والاخر ان شاء الله ربي يعوضهم ويرزقهم ان شاء الله. هذه هي الدنيا، كي نشوفوا هاد يعني ربي يعطينا في الدنيا، يعطينا فرص، يعطينا عبر باش نعاودوا نرجعوا حساباتنا ونعاودوا يعني والله العظيم غير صدقوني. هاد الزلزال يعني كما نقولوا بدلت حساباتي من دار وجديد. يعني عيشوا حياتكم بكل تفاصيلها في اليوم ديالكم، استمتعوا باليوم ديالكم، ديروا الخير، صلوا صلاتكم، يعني كما نقولوا تقدروا في ثواني تتبدل حياتكم 880 درجة. يبا ما بد ربي عطالكم فرصة كي تنوضوا صباح، ربي عطالكم فرصة جديدة. لازم تعيشوا الامتنان مع ربي سبحانه وتستغلوا نهاركم، يعني جوزوهم مليح. يعني ما شوفي كي تشوفوا هكذا يعني حتى حاجة ما تستاهل في الدنيا والله. يعني السعادة ديالكم مع وليداتكم مع زواجكم، يعني هذاك هو الصح. ما الحاجة واحدة اخرى انها تافهة الدنيا، اقسم بالله يعني الدنيا ما فيها حتى حاجة. يعني نتمنى لكم ربي يهنيكم، ان شاء الله ربي يرزقكم سعادة الدارين وبر الوالدين يا رب. خياتي العزاز، بعد هذا يعني كيما شوفوا وريت لكم يعني فطوري خفيف ظريف، كنت درت la soupe وبيتزا carrée غير ب sauce tomate fromage هكا، يعني فطرنا. اللهم ديما علينا نعمه ويحفظها من الزوال. رحت انا خياتي يعني الزوج حب يصبغ لي هاد الباب تاع la cuisine، قلت له يعني ولا غير فرحتو تقريب رمضان خليه يصبغها. نحيت كامل يعني هي blanc وبدات تصفار شوية، شتي يخلي صبيغه كي تبطا يعني تبدا تصفار. ومن بعد نحيت لهم كامل هذوك السيقات اللي درتهم، مسحتها كامل من الغبار، كاش غبار خفيف، وخليته يصبغ الزوج يعني يصبغها يعني ولات برق برق. بعد هذا يعني كما نقولوا قرب رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب. يعني دائما خياتي والله ما نكذب عليكم، مانيش نتعب روحي بزاف surtout مع القراية تاع الوليدات، بصح كون نهار يعني نقصوا حاجة كيما عودتكم دائما نقصوا حاجة مشوك تاع الدار. هذه هي. كيما اليوم درت يعني زدت شديت هاد الطابونه. يعني شوفوا خياتي انا والله ما نقلي عليها، طيب فيها كسره، نغلي فيها كاش حاجة ويلا، بصح شوفوا واش كانت رافده، يعني واحد le gras يعني كارثة. يعني ثاني كنت غليت اللوبيا تاني فاضت عليها، يعني قلت لها يلا جت يعني جت دالتك. حكيت الله لا درت لها داك Force Express تاع مزيل الدهون، خليتها واحد 10 minutes وحكيتها كامل خياتي. هنا من الاحسن كي تكون هكا كاش produit ما ديروش كيما انا، لبسوا les gants، ما تحكوش هكداك parce que ولا غير ياكل اليدين. وما تحكيتها بالطبع كيما راكم تلاحظوا. يعني كل حاجة كل يوم نديروا حاجة من الدار تاع يعني نقصوا حاجة حتى تسلكوا كامل شغلكم. ومن بعد هنايا شلتها بالطبع الله الله، وزدت حكيتها تاني بالايزيس ولا تبرق بريق. يعني فرحت كي نقصت حاجة، كل يوم نقصوا حاجة حتى نكملوا كامل شغلنا، يعني ولا تبرق ما شاء الله. ونعاودوا نمسحوا لها بتشويلق الله الله. و même هداك tuyau ديالها تاني مسحوه بالطبع بالجافيل، يعني باش يعني هاد المنظر، يعني هاد الاشياء البسيطة كي تكون نقية في الدار، يعني هذه هي اللي تمد لكم النقا يعني في الدار. يعني تقولوا نتوما يعني شكون بصح هادي سبحان الله، هاد العفايس الصغار هما اللي يمدوا نقا في الدار. voilà، كي كملت كامل نروحو نديرو حاجة القيمه. قلت لكم la fois passée واحد la vidéo، قلت لكم لا غير توحشت بوسو لا تمسو، نعاودو معاكم، درتو في القناه، نعاودو معاكم هنايا. عندي 250 غرام تاع la margarine تكون بدرجة حرارة المطبخ، عندي un sachet flan vanille، ديروا un sachet، ديروا القارص هنا يعني مبشور تاع القارص، يعني ديروا كمية يعني يحب القارص، وديروا 4 صفار بيض، 4 صفار بيض. ما ديروش sucre glace، انا ما ندير لها والو parce que درنا le flan. ومن بعد نحركو مليح هاد le mélange، ومن بعد نحطو la farine حتى تنطم لنا العجين. ديروا رشه خفيفة تاع الخميره الكيميائيه، رشه vraiment خفيفه. ومن بعد نطمو كامل هاد العجين حتى تحصلوا على عجينه، يعني ما تخلوهاش طرية بزاف parce que راح يهبط لنا ويتخسر لنا الشكل ديالو البوسو. هذا بوسو لا تمسو، نتوما ديروا شوية شوية شوية، حكموا روحوا على le sablé. voilà، هكداك ويجيكم يدوب في الفم. على بالكم باللي الصفار البيض هو اللي يعطينا la pâte هذيك تذوب في الفم، يعني تجي vraiment يذوب. شوفوا كيف جاتني la pâte هنايا، خلوها شوية ومن بعد نشدو papier هكا cuisson ولا papier film، نحطوه في ال plan de travail هكا باش ما ديروش الفرينة، ما تزيدش تنشف لكم العجين. ومن بعد يعني حبيتو ديروها مدورين، حبيتو ديروها مقروطات، انا هنا درت المقروطات وشوية مدورين، يعني ما تخرج لكمش كمية كبيره. يعني هاد 250 غرام، يعني هاد الحلوة يعني ما تخرج لكمش يعني كمية كبيره. voilà، ماشي زاكيه. ومن بعد نشدو هكا نقطعو مقروطات، والمقروطات خياتي ما تقطعوهمش كبار، قطعوهم صغار هكذا بكم بلي يزيدو يتنفخوا في ال four وشوية كي يزيد في الحجم ديالهم هكذا باش ما تخسر لكمش الحبة وتقعد حبه شابه. voilà، شوفوا كيف راني انا نستفلها مستفه. بعد نكونوا سخنا ال four، يعني ما خرجوا لي غير هاد الحبيبات 250 غرام، قلت لكم بلي ماشي زاكية. ونحطوها في ال four ونخلوها طيب، كي تتحمر bien من التحت نزيدو نشعلوا لها من الفوق، شعلوا لها من الفوق زيد تتحمر شوية من الفوق وتجبدوها، خلوها تبرد تماما. هنا خياتي شوفوا يعني تخسر شوية شوية الشكل ديالو parce que ولا غير يعني الحبيبة درتهم شوية كبار، قلت لكم ما ديرهمش كبار باش ما يتخسرش الحجم ديالهم. خليت هنا يعني يبردوا. رحت طيبت الحليب parce que قريب يجوا وليداتي من المسيد، يعني نحب هكا من داك يعني نفرحهم يعني بحاجة حلوة هكذا يلقاوها. غليت الحليب هكذا خياتي، يعني فرحوا وليداتكم بابسط الاشياء كما راكم تلاحظوا. هذه هي خياتي. يعني كيما نقول لكم انا قريب رمضان، يعني على بالي بلي ما تلحقوش مع دراري مع الحفيظه، قريب تاني الاختبارات. يعني خياتي روحوا لها غير بالعقل، ما ديروش le stress لعمركم، ماشي على جال الشغل ديروا le stress تروحوا تهبلوا وليداتكم بعد هذيك la pression تخرجوها كامل في ولادكم. انا ولا غير يا خياتي غير راني نروح لها بالعقل برك. يعني الصح ولادي كي قريهم، يعني الشغل تاع اليوم تاع غدوه تاع غير غدوه، يعني ما تهبلوش رواحتيكم، روحوا لها غير بالعقل وربي يقدركم. ومن بعد خياتي كي طيبت هذيك القهيوه شديت هنايا المزهر، درت العصير تاع القارص مع المزهر وشوية sucre glacé، نحرك هكذا خياتي. ومن بعد نشد هكذا طرشون يكون طرش هكا، طرشونه تكون نقية، ون هكا ونديروها يعني شدوا الحبيبة نديروها في المزهر وهذاك القارص، نقطروها واحد ثواني برك ونديروها في sucre glace هذوك الحبات هكذا خياتي باش ما يتشمخناش سكر glacé، وديك الحبة ما تجيناش هكاك مشمخه وتجينا شتا كي تكون مشمخه وديرها في sucre glacé، داك السكر glacé كي يقعد يبس. فهمتوني خياتي؟ هنا ديروا هذيك الحبيبة في torchon هكا ثواني، ومن بعد ديروها في هذاك السكر glacé، خلوه ثاني شوية قسمه يشرب. وبداو يعني كيما راكم تلاحظوا بداو يعني سكروا في هاد الحبيبات يعني، وما تضغطوش مليح parce que تجي بزاف يعني délicat وتجي بزاف دوب في الفم، يعني تتكسر معاكم. روحوا لها غير بالعقل مع الحبيبة، سكروها مليح، وزيدوا كي تسكروها بالطبع غربلوا شوية sucre glace من الفوق، وتجيكم حبه بزاف شابه، يجي بزاف بنين يعني مع قهوة حليب، يا سلام يعني والله راحت لقلبي. شحال عندي وانا كنت متشهياتو خياتي، قلت والله غير ما نخليه في قلبي، خي تعرفوني هكذا خياتي. شوفوا يعني شديت هذيك القهوة حليب وتقعدت قعدت بها راسي. دوك نقسم معاكم حبيبه، يجي بزاف بنين مع داك القارص وال flan vanille، يجي بنين يعني جربوه ورجعوا لي الخبر، يجي روعه يعني يجي في الفم صدقا. يعني كي نقول لك يعني اسم على مسمى، بوسو لا تمسو، صح بوسو لا تمسو، يعني تمسوه يعني يتفتت وحده وحده، يجي يدوب. يعني جربوه وان شاء الله ينال استحسانكم. ومن بعد خياتي كان عندي يعني العشاء طعام بالفول، يعني وقتهم يعني نديرو طعام هكا طعيمه الله الله بالبن، يجي بزاف بنين بزيت الزيتون، يعني مفيد يعني وصحي، خضرة مفوره مع زيت طعام وزيت الزيتون، يعني الوليدات ما شاء الله يعني شهيتكم في الجنة. يعني اللي تشاهاتو فكرتها بها يعني ديرو يعني c'est la plupart كامل يحبوا طعام بالفول هكا مفور، يجي ما شاء الله. بعد خياتي ما تعشينا وسلكنا يعني وغسلنا المعنات، نروحو نديرو سهرة كيما عودكم دائما الوليدات، يعني نطمو العيلة بسهرة بسيطة بالامكانيات ديالكم خياتي. قلت لكم la fois passée بشوية اتاي ولا tisane وكاوكاو، وانتو لميتو العيلة ديالكم في طاولة تقصروا تفرحوا. يعني كنتوا شوفوا كيف راكم طلعتوا معايا. طيبت الاتاي هنا، كانت عندي هكا زوج حبيبات تاع يعني زوج حبيبات، وانا درت la salade de fruits تاع banane، ودرت لها تشينا وتفاح، درت لها مزهر عصير البرتقال وشوية كم غرفة تاع السكر، جات ما شاء الله. يعني هكذا برك، يعني الجود بالموجود. واش عندكم خياتي؟ نعطي لكم افكار، نعطي لكم وانتم يعني نفكركم يعني بهاد خياتي كي نوري لكم هاد les images باش نحط عليه التحفيز وفقط. شهيتكم في الجنة حبيباتي، باش تتحفزوا معايا وتنوضوا تنحوا هذوك اللي عجز من داك، ولا غير يكونوا عندكم اشياء في الدار يعني بصح، ولا غير تعجزوا تلقاو هكا كي عندكم شوية banane، عندكم بالك تشينا وشوية تفاح، ولا غير تعجزوا. لا لا حبيباتي، ديروهم هكذا salade de fruits مع ما زهر والاخر، طمو ديروهم des verrines، طمو بهم العيلة. صدقونا خياتي ولا غير يعني فرحة لا مثيل لها، surtout الدراري كما والله العظيم. يعني هاد الزلزال اللي جا كما نقول لكم، عاودوا عاودوا رجعوا حساباتكم، parce que شوفوا كانوا راقدين في امان الله خياتي، على 4 على الفجر صرات الزلزال. اللي كان عنده حاجة ناوي يديرها، اللي كان عنده أحلام، اللي كان معطل على حاجة، اللي كان في ثواني تبدلت حياتهم. إبا خياتي ما بد ربي، يعني كي تنوضوا صباح رزقكم بحياة واحدة أخرى جديدة، يما هذاك النهار استغلوه، نحو زعاف، نحو le stress، استغلوه مع وليداتكم، ديروا الحاجة اللي تفرحكم اللي تسعدكم، هذه هي، وربحوها مع ربي، parce que هاد الدنيا والو خياتي كما كنت قلت لكم في بداية la vidéo. Voilà، زدت جبت هنايا حبيبة قلب اللوز تاني، شهيتكم في الجنة حبيباتي، ولا غير سمحولي والله العظيم ما نحب هكذا جو، نخاف وحده كتتشهى ولا تتوحم ولا، سمحولي بصح لازم نوري لكم les images كي انا عندي chaîne في اليوتيوب وهكا نوري لكم باش تحفزوا معايا وتنوضوا وديروا سهرة وليداتكم تقصروا فيها. يعني كطموا وليداتكم خياتي خير من هاد كل واحد شايد تلفزيون ولا كل واحد شايد تليفون، ما عندهمش. هذاك الصلة بيناتهم، هذاك الحنان، هذاك القرب تاع بين الخاوه. يعني مهم مهم جدا انكم تطموهم في طاولة واحدة، جدا جدا مهم، parce que باش تروح لكبرهم كي يولفوا دراري خياتي من صغر انه يتلايموا على طاولة واحده. صدقوني ولا تروح الكبر ديالهم تكون هذوك الحنان بيناتهم، هذيك الصلة تاع كيف نفهمكم خياتي، على بالي بلي لحقتكم المعلومه. voilà، باش يعني même كي يكبروا على بالي بلي تكونوا مهنيين في هاد الجهه، يقعدوا دائما متحابين parce que موالفين من صغرهم على الطاوله. شوفوا خياتي، على بالي بلي كي يكبروا دراري تزيد عليهم، كي يولوا يقراو تزيد عليهم، même هما نولوا ما نشوفوهمش دائما كي يكبروا. يعني ربي يحفظهم ويحفظ لكم وليداتكم، يكون عندهم مشاغل، عندهم حياتهم، عندهم بصح يجي وقت العشاء، وقت يحبوا يتلاموا parce que والفوا. يبا حنايا واش دورنا كأمهات في الدار؟ يعني نديرو غير الحاجة المليحه مع وليداتنا هكذا، باش يعني ويلا غابت عيننا نكونوا زرعنا فيهم هذيك المحبة ما بيناتهم، يعني باش تقعد هذيك الحنانه même كي يكبروا، تقعد هذيك الحنانه هكذا. خياتي، وجدت لهم كامل طاوله. ان شاء الله يعني بهاد les images تكونوا استفدتوا من هاد la vidéo. قولوا لي عجبكم ولا لا لا في les commentaires. ان شاء الله نولي ندير des vidéos كتر وكتر، ولا غير من داك ولا غير نعيا عبالكم انا نفشل كي ما لقاش les j'aime، يعني ما لقاش les commentaires. تتفرجوا ما تحطوش هذاك ال j'aime، تفشلوني خياتي. على ديروا فيا هكذا هكذا خياتي. ان شاء الله عجبكم هاد la vidéo، نال استحسانكم. بلاكو تنساونا ب j'aime او commentaire، يعني petit commentaire هكذا يطلع ال moral خياتي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع وصفات، مع روتينات. نقول لكم تبقاو على خير وفي امان الله. في امان الله، نخليكم مع التصاور ونقول لكم la prochaine fois ان شاء الله.